بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي وأخواتي، نلتقي اليوم بتفسير جديد، وهو تفسير رؤية الدم في المنام. الدم في منام المرأة المتزوجة. إذا رأت السيدة المتزوجة في منامها دم ينزل من فرجها، فهذه الرؤيا بشارة خير ورزق الله، وأنها سوف تعيش مع زوجها حياة سعيدة خالية من المتاعب والمصاعب. بينما إذا رأت المرأة المتزوجة نزول دم الحيض، فقد يدل على قرب موعد حملها بإذن الله. المرأة الحامل. إذا رأت المرأة الحامل في المنام دم غزير كثير قد ينزل من فرجها، وكانت هي في شهورها الأخيرة، فقد تدل هذه الرؤيا على قرب الولادة، وأنها سوف تكون بخير هي ومولودها بإذن الله، وتشير أيضا على الخير والرزق الوفير لها بقدوم المولود الجديد. رؤية الدم في منام الفتاة العزباء تدل هذه الرؤية على الحظ السعيد القادم لها، وتشير أيضا على قرب زواجها من شخص سوف تعيش معه حياة سعيدة، وسوف تكون ذات أخلاق وشخصية عظيمة. بالنسبة للمرأة المطلقة، عندما ترى المرأة المطلقة في المنام دم ينزل منها، فهي بشارة لها برجوعها مرة أخرى لطليقها لزوجها السابق، أو قد تدل على زواجها من رجل آخر سوف تعيش معه أجمل حياتها. عندما يرى الرجل في منامه خروج دم من فرجه، فقد تدل هذه الرؤيا على أن الرائي هو يرتكب الذنوب والمعاصي والمحرمات. وأما إذا رأى في منامه دم يخرج من فرج زوجته، فقد تدل هذه الرؤيا على معاناته من أزمة مالية كبيرة سوف يواجهها في حياته، وأن لديه الكثير من الأهداف والطموحات يريد أن يحققها، ولكن هو ليس لديه القدرة على تحقيقها. وعندما يرى الرجل في منامه أن زوجته تتطهر من الدم في المنام، فقد تدل هذه الرؤيا على الفرج وعلى الخلاص من المشاكل والمصاعب التي تواجهها في حياته. وفي حالة إذا رأى الرجل أنه يجامع زوجته بعد أن تغتسل من دم الحيض، فتشير هذه الرؤيا على الخير والرزق الوفير القادم له، وتشير أيضا على تحقيق جميع ما يتمناه من أهداف وطموحات. ولكن إذا رأى الرجل في المنام أن زوجته هي ترفض أن يجامعها بعد الاغتسال من الدم، فقد تدل هذه الرؤيا على خسارة كبيرة سوف يعاني منها، أو قد يخسر عمله. أحبابي وأخواتي، كل من يرغب في تفسير حلمه يكتبه في الكومنتات، سوف أقوم بتفسيره بإذن الله تعالى في الحال. لمتابعة الدائمة بقناتي فسر حلمك مع علا، اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.